البنات. Re-salut mes chéris, mes abonnés. مرحبا بكم toujours في ال live تاع مدام بريستيج. حانوت تاعنا متواجد في وهران العقيد لوتشي en face Palais d'Or. مرحبا بكم، وعندنا خدمة توصيل 58 ولاية حتى لباب الدار، même hors territoire national، وندير لكم la livraison مع DHL ولا EMS، وديروا لنا le paiement de compte à compte. Voilà، مرحبا بكم الشيرات، طلعوا لنا في ال live. مرحبا مرحبا، toujours جديد bien sûr، و les modèles introuvables chez مدام بريستيج à petit prix. شيرات باطل وسلعه كاع تاع الترك وكاع premier choix، كيما راني معودتكم، غير les marques الغاليين وغير les marques الشابين اللي معروفين في الترك. Bien sûr سيريز، نخدموا مع جازلين، نخدموا مع الباتروس، نخدموا مع كاع les marques الغاليين والباينين واللي يخدموا la bonne qualité. Donc مرحبا بكم عندنا، و les prix كاع في متناول الجميع. طلعوا لي live باش نبدا نوريكم الشرح عندنا كجديد. مرحبا مرحبا مرحبا، طلعوا لنا live، partagez le live الشيرات، بارطاجوا لنا live. Voilà bon شيرات، غادي نبدا لكم بهاد le magnifique modèle. هادي c'est une robe، ما نقولكمش robe soirée، non، هادي روب قيمة جاية سيغم، جاية تفورمي la taille، فيها حزامه منها ليها لاصقه بالبغاش، فيها الهدوب. دوك نجي نوريكم les détails. Sur le côté عندنا une fente، شوفوا une fente juste على جهة، d'accord. ال tissu تاعها جاي كيما biseau biseau بصح غليظ، ماشي هذاك biseau biseau داك الرقيق اللي يبين ولا اللي transparent. Tissu ها جاي الاستيك وجاية لباسه en même temps، جاية تلم لك la taille تاعك وتفورميها، surtout كي فيها هنا هاد الحزام باش il te forme كيما قالت لك في le tour de taille تاعك. Voilà غادي نوريكم les détails. شوفوا لي الهدوب تاعها، شوفوا لي الشيرات الهدوب. هادي في الحزامه فيها بغوش هنا، نوريكم الفوقه، شوفوا لي الفوق. السلام ورحمة الله، سمحوا لي مانيش نجاوب les commentaires، ال live راه هاود. اللي راكم تسينيالو ما تعيوش ما تكرهوش، ما فهمتش، ما تكرهوش، ما تنعلوش الشيطان، ما نعلو الشيطان راكم تسينيالو فينا. خلي الواحد يخدم على روحه. Les signals بزاف الشيرات، بارطاجوا لنا ال live s'il vous plaît parce que مازال كاع ما طلعش، راه vrai هاود. Partagez le live، خلونا نبدو، sinon ال live غادي يكون enregistré. اللي راكم تسينيالو فهمكم حاجة، راكم تسينيالو باطل. انا غادي كي نكمل ال live غادي نسبونسوريزيه مليحة هكا، غادي نخلص على ال live تاعي غادي يطلع. فما راكي تعيطي روحك سيداتي باطل، بركم ال signal شكلتوها حشمتو روحكم. Bon les détails تاع هاد la robe، شوفوا لي فيها les épaules هنا nœud، هنا فيها un petit manche، un petit demi-manche نقولوا. شوفوا regardez، ها non non مش حقيتها. Alors les filles، شوفوا لي les détails هنا avec la tulle، un petit col. شوفوا les détails هنا في الصدر تحسبوا بلوزة، شوفوا كي جاية معمره. Bonsoir. Alors شوفوا لي قلت لكم les détails des manches، شوفوا la ceinture et la fente. هذه ال prix تاعها شيرات 1,180,000، 1,180,000 à petit prix، d'accord. 1,180,000 شيرات، حاجة اهمية واقفة. Les tailles اللي فيها من ال M حتى ل 3 XL، M L XL 2 XL 3 XL، فيها كاع les tailles. En même temps جاية لباسه. الله يبارك، الله يبارك فيكم. Donc شيرات غادي نبدل لكم le modèle يسرا، غادي نبدلو le modèle، نلبس لكم autre chose ونعاود نولي. يسرا يسرا يسرا، راح نبدل لكم vite ونعاود نولي البنات، ما نطولش عليكم. J'arrive. De retour شيرات مع البضعيات الهميات. Attendez une minute. يسرا، نعيط لك. Je regarde. Alors les filles, شوفوا لي هاد le magnifique modèle. شوفوا لي هذه بدعية قيمه. شوفوني، شوفوا لي هاد البدعية قيمة الشيرات. Regardez. Avec des manches trois quarts. شوفوا لي فيها les fentes sur les côtés. Regardez. هذه فيها les fentes sur les deux côtés. جاية هميه بزاف. هذه اللي عندها عرضه ولا عندها عرس تبغي تلبسها مع التالي، باش كيما حنا نقولوا كي تلبسي وتبدلي وشعري راه مشعطط وما عارف شحال صاري، كي تبدلي وتكملي وتلبسي قفطان وتلبسي بلوزتك وتلبسي وتجي la fin تاع العرس تبغي باش débrayer، تجيك تاع débrayage. ولا اللي عندها كاش خرجه هميه. شوفوا لي جمال القطعة يسرا، هذاك اللي راه طافي. شوفوا لي الشيرات. Alors ال tissu تاعها جاي en crêpe de soie. هنايا فيها la soie، هنا فيها la soie ب léopard. Faut appuyer. هنايا الشيرات قلت لكم فيها la soie ب léopard، وهنا فيها ال crêpe de soie perlé ب les strass. Regardez. تقرعي la rallonge تاع بلاصة. معليش. اي شوفوا الشيرات les détails de plus près. شعري اليوم راه عنده problème، راه électrique، راه électrique. طفوا علينا الضو هاكيك. العرقوب ما عندكش la taille مخدومه، ما تشوفيش مليح parce que انا عندي عند la cheville عملوش قداه تخي شكلتوها. C'est commentaire هذا je crois تاع راجل، تاع راجل خويا. اش داخل دير عندنا؟ فهمتش ها بالولو، اش داخل دير بالولو؟ شيرات ال live راني نشوف فيه بلي راه هاودنا. بالولو راح ترقد خويا، غدوه ان شاء الله ولي. شعلت علينا الضو. ولا علي. Coucou, ça va ma belle؟ Ça va et toi ma poupée؟ شاوي اروح تشوف خويا، غادو ان شاء الله ولي. Tapis تاعك مين شريتيه؟ عجبني. سما انا نوريكم في البدعيات نتوما راكم تشوفوا في ال tapis هكا. تلميذه غير مشاهده. زعقه معاك اختي. شريتها من centre-ville اختي. La robe noire الاولى كامل شحال دارت؟ الاولى كامل في هذا ال live حبيبه كنت نقول في les prix زعما، غير نتوما ما راكمش تركزوا. اين التركيز يا ساده؟ اين التركيز؟ اين شعري؟ غاب تاع cape شعال؟ والله الشيرات normalement 19 800 normalement. هاي هاي، tu es top، merci حبيبتي ميسو. Alors les filles، نعاود نوريكم les détails de la robe. شوفوا لي هنا الزر تاعها، شوفوا لي les détails تاع الزر، شوفوا لي هنا les strass، شوفوا لي هنا هاد la matière، je sais pas كيسموها. شوفوا فاصلين بها ما بين الكحل و léopard. En plus جاية هميه، شوفوا جاية توقفك، جاية تحسي بلي كي لابسه بدعية. Même les manches تاعها وجايين دايرينهم chargées، c'est des manches 3 quarts. La manche تاعها elle est trop belle، la fin de la manche regardez جاية معمره على حسب ال motif تاع الزبر، تسمى تحسيها بلي بدعية هميه. هذه بدعية هميه au vrai sens du mot. باقي لي منها حبه la taille 42 اللي هي هذه، ما يشوفوا قداه وافيه. جاية 42 بصح تلبس حتى 46، d'accord. هذه la taille 42 اللي راني لابستها تلبس حتى لل 46 je crois. باقيت لي 40 42 je crois، والله ما على بالي. ما نقول لكم باقي لي زوج حبات 40 42، ما نقول لكم باقيت لي حبه 42. المهم هذه اللي راني لابستها 42 ولباسه تلبس حتى ل 46. اللي سمعت la taille تاعها وعجبها le modèle دير عليه une capture d'écran وتبعث لنا في الميسنجر تاع الصفحة مدام بريستيج. نروح نبدل خواتاتي ونعاود نوليكم بلقطة شابه و magnifique وغير جديد وغير top avec des mini prix. Oui, parce que c'est la matinée, c'est le jour. Moi, le soir, c'est calme. Ça, c'était pas comme ça, hein, la maison. آه يا ربي، صبرك يا رب. كون داتها. Alors les filles، هاني وليت، هاني جيت نورت البيت. شوفوا لي الشيرات هاد la magnifique robe، تقدروا ديروها غوب حجاب. غادي نبعد لكم ونوريكم les détails، après غادي نقدم عندكم تشوفوا les détails de plus près. شوفوا لي la coupe تاعها، فيها هنا comme un volant، regardez. OK، شوفوا le tissu تاعها وشوفوا لي le motif تاعها، il est magnifique. قالوا نقدم عندكم تشوفوا les détails. شوفوا صدرها فيه هنا des strass dorés، شوفوا ليه، شوفوني، شوفوا هنا الشيله جاية تقدري ديريها 3 quarts comme تقدري ديريها لي par exemple متحجبه. شوفوا كي ديروها، اللي دايرة حجاب ما تبغيش يديها يبانو. شوف تقدري ديري ال manche طويلة، شوفوا ça devient comme ça. اللي تبغي ديرها 3 quarts، اللي تبغي ديرها manche longue، d'accord. هذه سما وحده حجابيست تقد تلبسها وتقد ديرها تاع خرجه، دير معاها حجاب شباب الكشخه ولا يلبسها كاع 11800. واوا حبيتها، يسلمك حبيبتي. Donc هذه الشيء ال tissu تاعها جاي comme du lin، شفتوا le lin اللي هو كي الشاش، d'accord. هذه ال tissu تاعها خفيف بزاف. وحده تكون تلبس حجاب، راني دايرة live، وحده كي تلبس حجاب تقدر تلبسها quoi. Attends غير نكمل live ونعطيك. هذه تقدر تلبسها مع حجاب تاعها، شوالا تلبس la taille وافيه كيما انا دروك راني لابسه la taille 44، وكي كل وحده les formes تاعها. انا من عندي des formes باينين زعما ما تجينيش تاع حجاب، كي تشوفيها هكا تقولي هذه impossible تجي حجاب. ف une fois que تلبسي taille تك ويكون عندك des formes نيشان على حساب هذيك la taille، كيما انا كل لبست 46 تجيني mieux. دروك راني لابسه 44، شوفوا راه جايتني شوية sur taille، d'accord. Mais كل لبست 46 تجيني mieux، تجيني وافيه، تما تقدري تلبسيها حجاب جاية مستورة. واللي تبغي par exemple تدي une taille اكثر من la taille تاعها باش تنستر فيها باش ما تجيش مفصلة، c'est au choix، d'accord. Donc هذه الشيرات فيها un volant من تحت كيما راكم تشوفوا، وفيها كاع les tailles من 40 حتى ل 46، تلبس 38 40 42 44 حتى ل 46 maximum، ما تلبسش 48. راني نقول لكم في les tailles. وال prix تاعها البنات c'est 9800، 980، سما prix vraiment vraiment imbattable par rapport à la qualité شيرات. والموديل هذا vraiment ما دايرش وتلبسي وحدك. ماما ليديا ما فهمتكش ولا ما فهمتك اختي، ما فهمتكش. هنايا c'est boutique Madame Prestige، وقيلا راكي غالطه في l'adresse، ما تعرفيناش وقيلا، سقسي علينا يقولوا لك حنا شكون، راكي غالطه. حانوتنا باين معروف والقبله يشوف. حيت كي شاري بيتات ال message ما كي اختي مرسوله ولا شي. هادي روحي تصبحي، روحي ترقدي، روحي تصبحي بخير. قالت يقولوا وخريصه وخري وخري. Donc les filles غادي نروح نبدل لكم هذا le modèle ونعاود نوري لكم موديل شباب. Les tailles راني قلتهم وال prix راني قلته. اللي راها باغية واخرين على الدو، وحده راها باغية باش دير réservation capture على الموديل وترسله لنا في الميسنجر تاع الصفحة Madame Prestige. نبدل ونعاود نولي الشيرات ب magnifique modèle، vous allez aimer. J'arrive ثاني les prix كيما تبغوا. مازال راني كتبت شي واحد كملوا معايا باش نعقل على هذيك parce que كاع نسقسي عليها. دوك نعطيك الخير. هاي نديرو مكسوم. واه. Les filles، j'espère ما رانيش نطول عليكم، راني ندير ال maximum باش نجيب الخط. شوفوا لي هاد le magnifique modèle البنات، ال tissu تاعه c'est de la soie، la soie imprimée جاية منها ليها. Regardez، شوفوا الكتان جاي منه ليه. Alors les filles، شوفوا هذا الموديل البنات راه 1 مليون 280. اللي راها باغي باش تشري بالعيه قيمة وتشريها avec des prix شابين، رانا ندير لكم اسعار في المتناول الجميع. راني دايرة une remise، هادو الشيرات راني دايرتهم 1 مليون 280. بقيت لي الحبة التالية في هذا الموديل، la taille 44 تلبس 42، 44، 46. Voilà، راني نقول لكم في les prix، راني نقول لكم في les tailles. اللي عجبتها شي حاجة دير عليها une capture d'écran وترسل لنا في الميسنجر تاع الصفحه. نوريكم les détails de la robe. شوفوا لي الشيرات، هنا راهم دايرين هذا ال motif تاع يبدا بال K يكمل بال O. شوفوا لي هنا كاع راها مرشوشه ب les strass. Regardez، non non، لا لا، لبسها. شوفوا لي les manches ثاني، فيها les détails في les manches. Alors هادي الشيرات راها مليون و280، راها en remise، نقصت لكم منها 2000 دينار، كانت دير 14800. Voilà، غادي نبدل لكم vite fait ونعاود نولي ب un autre modèle. J'arrive tout de suite. المهم كاين les modèles بزاف اليوم، مش عارفه الا غادي نقدر نفوتهم كاع في ال live. Vous allez aimer. عطيني تشوفي هذيك ال beige، ال beige، واه، ديريها لي في centre. الشيرات، غادي نوريكم واحد الموديل مطرطق، راني دايرة 980. جيبي 9800، عطيني منه. شيرات، اللي عجبتها حاجة دير عليها une capture و partagez لنا live. شوفوا لي هذا الموديل، شوفوا تاع المقروضه. Regardez، شوفوا، attention. شوفوا الشيرات، شوفوا les détails، جاية كاع مرشوشه ب les strass، بهادو المقرودات. Regardez de loin. هادي راني دايرتها 980 mille. الشيرات، اللي راها باغي تحوس على بدعية ديرها cadeau لماماها ولا زوجتها ولا، راني دايرتها 9800. شوفوا، جاية كاع معمره حتى لتحت، حتى لتحت. Même la couleur تاعها elle est douce، تقدر تلبسها مرا كبيره، d'accord. راها 9800، modèle unique، ماشي مطلص وجاية simple، جاية غير تم هميه pour une maman ولا الوحدة تبغي حاجة simple، ولا عروسه par exemple باغي يخطبوها ولا باغي تلبس حاجة fine غير تما avec une couleur douce. هادي c'est une très très belle couleur، جاية classe، جاية poudrée، جاية simple، جاية une couleur été فاتحه. Donc هادي vraiment à ne pas rater بهاد le prix. راني درتها 9800. La taille اللي باقيت لي taille L تلبس M، L، نقولوا حتى ال XL، تلبس M، L، XL. OK، donc هادي راها 9800، واللي راني لابسها راها 1 مليون 280. هادي la taille 44 تلبس 42، 44، 46. Voilà، j'arrive ب un autre modèle، vous allez aimer les modèles. غير partagez لنا ال live، راهم يسينيالو فيه. J'arrive. يسرا، شكون يسرا؟ يسرا، please، ميدي ولا شهمي؟ ميدي هذيك ال noir. Laquelle؟ غنلبس هادي بينا ما وجدتي لي ميدي تاعك. كانت امي، كانت غير هنا. وين شيرات؟ عندي واحد الموديل تاع ميلايا تاع الترك، شابه بزاف، غادي نوريها لكم، غادي تهبلوا. Même les prix ما تامنوش عقلكم، même les prix شابين. Elle est trop belle. شوف. ها هو الموديل. شوفوا لي شيرات هاد le modèle، شوفوا لي هاد الموديل شيرات، تام وهمي وجاي قيمه، بدعية ولا غوب ولا comme vous voulez، اللي تبغي تحمم بها، اللي تبغي تلبسها، جايين هادية في اللي واللي. شوفوا لي le modèle شيرات، toujours la fente sur le côté. شوفوا، دير لها une fente sur les côtés، فيها les poches، d'accord. مش باغي نجبدهم، خسر كاع la forme تاع la robe. فيها هنا كي الموديل تاع موزايك، نعيطوها موزايك، وهنا فيها مقرودات avec des demi-manches، des manches courtes. شوفوا، فيها جيوبه. Prix تاعها 980. بقيت لي حبه تاليه الشيرات. La taille والله ما نقول لكم، لبست بلا ما نشوف. هادي c'est la dernière pièce، le prix تاعها 9800. Merci beaucoup شيرات، partagez لنا live الله يحفظكم، راه vraiment signalé وراه طايح. Donc هادي شيرات 9800. الكتان تاعها جاي bisou bisou élastique وجاي غليظ، ماشي هذاك bisou bisou transparent اللي يبين لك من تحت ويبين لك شراكي لابسه ولا يبين لك les formes ولا. هادي جاية vraiment ما تبينش وماشي transparente du tout، d'accord. Déjà في اللبسه راكم تشوفوا بلي elle est pas transparente. شوفوا لي les détails، هنا معمره كاع ب les strass. بغيت لنا la dernière pièce، تلبس كيما كيفي وشوية اقل مني وشوية اكثر مني. انت اللي خرجتي على la robe باش ربي يخليك ام ليت، ربي يخلي لك اي ليت. نحكمك في المطار نوريك ان شاء الله، كي تحكمني وريلي. ملاقات رحمه، نبغي انا تصوالح. Alors les filles، يسرا يسرا، alors شيرات، غادي نبدل لكم le modèle ونعاود نولي نلبس لكم حاجة واحدة اخرى، vous allez aimer. المهم اليوم غير جديد، عطيني ساعة نعيط. J'arrive tout de suite. البنات، بارطاجوا لنا live، ما تخلوش يهود. لا تاع العين هذيك باينه، تاع العين هذيك باينه، زعما باينه، زعما le fond. ها ها. اللقطة هذه متعوبه. شيرات، كنتو تحوسوا على حاجة تاع الصيف، البنات راهم يحوسوا على حاجة صيفيه، اللي راكم تحوسوا على لقطة صيفيه، هذه تاع les jeunes filles ولا تاع حجوبي ولا المهم يلبسوها، يخرجوا بها ويقلبوا بها الحومه. هذه elle est trop trop classe. ها شوفوني. فيه زوج عجبوني صراحه. انت بديتي فيه زوج. Alors, les filles branchées، وراكم les مبرونشيات، اللي يبغوا la classe، اللي يبغوا الهمه، اللي يبغوا حاجة stylée، جبت لكم un kimono deux pièces، فيه un fond de robe وفيه le kimono تاعه. هاد الكيمونو تاع ال motif تاع العين، خمسة في عينين الحساده خاي شحال لكم بياتي. شوفوا شيرات، هاد ال motif تاع العين. Bon، ال live راه يطيح لنا، انا ال live غادي سبونسوريزيه parce que راه vraiment طايح. راكم تسينيالو على الباطل باش يكون في علمكم. شوفوا لي البنات les motifs، العين كاع هاوده حتى لتحت، جاي chargé وجاي مستور. هذا تلبسه وحده سمينه كيما تلبسه وحده رقيقه، و le kimono تاعه جاي oversize، هو يتلبس هكا. والشيرات، vous n'êtes pas obligées باش تلبسوا مع le fond de robe تاعه، تقدي تلبسي تريكو ولا crop top مع un jean ولا un legging ولا واه تقدي même تبدلي le fond de robe، ديري par exemple un fond de robe qui est bleu باش tu fais sortir هاد العين. المهم تلعبوا ب les couleurs كيما تبغوا. المهم تقدي تلبسي en deux fois، même la robe تقدي ديريها un fond de robe d'un autre kimono ولا d'un autre cardigan ولا. شوفوا لي فيه هنا الريش، شوفوا لي الشيرات، شوفوني هنا فيه الريش الشيرات، جاي مستور. شوفوا même اللبسه جاي مستور، تقدر تلبسها وحده متزوجه، تقدر تلبسها وحده عزبه، جاي مستور بزاف وجاي عريض. Voilà، و le fond de robe الشيرات تاعه هذا، فيه un fond، plutôt une fente sur le côté، وجاي كاع bisou bisou، جاي يلمك وجاي تلبسي فوق هادي، يولي un magnifique ensemble. Comme عندي في ال noir، دوك نلبسها لكم في ال noir تاع تاني، il est trop beau. Les tailles، عندي كاع les tailles فيه، وهذا التحتاني الاستيك يتكسل على حساب la taille تاعك، ainsi que le fond de robe فيه les tailles. Fond de robe ماشي standard، كل كيمونو عنده fond de robe تاعه على حساب la taille تاعه، والكيمونو يجي oversize باش نكونوا متفاهمين. كاين تقول لك جاني كبير، كاين تقول لك هو يجي كيما هكا، فهمتوا؟ تسمى هما ما دايرينهش على حساب هكا les manches، دايرينه oversize chauve-souris هكا باش يعطوه لقطه. Voilà، نلبس لكم ال noir ونعاود نولي. J'arrive tout de suite. بارطاجوا لنا juste le live، الله يحفظكم. Quoi؟ Alors les filles، شوفوا لي le noir، il est magnifique. ال noir تاعه بابا، j'adore. شوفوا لي noir تاع الشيرات، vraiment لقطة لا تعاد ولقطه ما تشوفوهاش ailleurs. راك تعرفوا بلي مدام بريستيج جيب لكم صوالح uniques وتلبسي وحدك سيداتي في هذا الصيف. تقدي même هاد الكارديغون قلت لكم ديروه avec une autre tenue من تحت، ديري معاه des mules ولا des tongs ولا حاجة talon، c'est comme tu veux، ديري كيما تبغي. مهم همي بالبزاف، كاع شابين. علامة يسلمك حبيبتي. شرح صاري جوج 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 يا جوج شيرات. شكون هذه اللي قالت بقرة؟ انا بقرة تانية علاه اختي؟ شو تسيريني عاد كي قالوا لها شابه و classe، صح عليا ويعطيه ويعطيه. Merci beaucoup. عندي les abonnés يبغوني، حي عليا حطه. ميرسي عمري. الكود تاع شكون حبيبتي؟ اختي راني فيا ليدين، شنو باغي ديري فيا ليدين مدام؟ يترسل غن. انتي شابه، ربي يخليك، عينيك اللي شابين ما بان. Alors شيرات، كي جاكم هاد الكيمونو؟ قولوا لي. شباب ولا لا؟ لقطة ولا ماشي لقطه؟ madame Prestige تجيب لكم صوالح unique ولا لا؟ قالوا لك انتي شابه. ربي يخليكم، عينيكم اللي شابين. هذوك غير الغيارين. الغيارين فيها. شحال نبغي زينك، تهبلي ما شاء الله. ربي يخليكم الشيرات، merci beaucoup. قال لي alors les filles، هذا الزين يلبس غير الزين. يا عمري الله يخليكم، و même الزين تجيب للزين الصوالح الشابين. شيرات، شوفوا لي les détails برك باش نقلعه. شوفوا، j'adore j'adore شيرات. مع هذا ديروا معاه une mule Hermès في ال orange لقطه، ولا ديروا معاه une mule، راني في ال live، ولا ديري معاه une mule Hermès في ال noir. voilà les filles، نروح نبدل لكم ونعاود نولي. وهذا فيه les tailles من 42 لل 48، و 40 تاع 42 تاعك تلبس 40، وال 48 تاعك تلبس 50، d'accord؟ جاي un modèle standard يلبس toutes les tailles. نبدل ونعاود نولي خواتاتي، j'arrive avec un autre modèle vraiment magnifique كيما العادة وكيما اللي عودتكم. ما نطولش عليكم، راني جايه. عطيني ساعة فوق. عارفه. واو. عطيك les nouvelles. هذيك. شوف هذا. Quoi؟ شوف هي فهمت. هذه je vais adorer، هذه je vais détester، je adore adorer. Voilà. OK. الشمع الا ما كانش bye bye احب. شيرات. الو. شابات، كي راكم؟ Vous allez bien؟ Très bien, très bien. شيرات، يا هاد الموديل. هذيك normal تدخل بها سما. باش نهود شوية الاخر. ما على بالي، شعري اليوم خارج لعبه. alors les filles، شوفوا لي le modèle، راني assortie مع ال tapis. شوفوا لي شيرات، le modèle il est magnifique. شوفوا البنات، il est trop trop beau. جاي chargé كاع من الفوق للتحت و chargé في الظهر aussi. chargé في القدام وفي الظهر، ونوريكم les motifs اللي فيه. واو، merci ma belle. bon، شوفوا لي les manches تاوعه، فيهم des fausses plumes، regardez، هادو كاع les fausses plumes. شوفوا لي منا، هذا لقطة لا تعاد، لقطة جميلة جدا لا تعاد. واو شيرات، partagez لنا ال live حوجي. alors شيرات، شوفوا لي les détails. هذا راه باقي فيه حبه ثانيه. واو، les prix ما يطيروش، bien sûr madame Prestige تجيب لكم حاجة qualité ونجيب لكم حاجة اللي تلبسوها وتعاودوا. كيما هذه تقدري تلبسيها في عرس، تقدري تلبسيها في اي مناسبة وتقعد لك، وغسلي وعاودي. باش تغسليها في بيديك ولا بالماشينه، تديها عند dégraissage. déjà هذه اصلا elle nécessite pas الغسيل، تلبسيها تعاودي تعلقيها في الشمس، تعاودي تدسيها، ما ماشي حاجة اللي تنغسل، فهمتوا؟ هذه حاجة صاريها كيما بلوزة ولا تغسل خطره في jamais، تديها عند pressing يغسلها لك، تعاودي تدسيها. voilà، وديروا في راسكم بلي ما كاش حاجة طير، ni les strass ni الريش، d'accord؟ حاجة qualité تلبسي وتعاودي. فيهم les tailles. بقيت لي حبه التالية ma chérie، بقيت لي la dernière pièce تلبس نقولوا parce que جاية الاستيك. عندكم ال tissu تاعها جاي الاستيك، شوفوا يتكسل كيما تبغوا، d'accord؟ سما هذا يكبر معاك ويصغر معاك، la taille رقيقه يلبسك، la taille كبيرة وغادي يتكسل. OK voilà، ديروا لي une capture d'écran. كان عندي في ال argenté وكمل لي، بقيت لي حبه في ال doré، وهذه حبه retour الشيرات parce que كمل هو direct. بقيت لي la dernière pièce. voilà، هذا همي وتاع مناسبات ويحمر لك وجهك. بقيت لنا la dernière pièce. غادي نروح نبدل. le live il sera enregistré، اللي ما تفرجاتش تتفرجه ودير عليه une capture sur le modèle voulu اللي elle veut le prendre و elle passe sa commande au privé. وعندنا التوصيل 58 ولاية حتى الباب الدار، ainsi que la livraison hors territoire national. نبدلو نعاونو ليكم شي، j'arrive. Impossible. شيرات راني j'arrive. مع ال soutenance اللي مثلا بزاف وكاع. Les filles، وين راكم؟ اين انتم؟ درت لك 80 partage، تستاهلي حبيبتي، سمعتك شابه، ربي يرزقك ويزيدك ان شاء الله، ربي يخليك ويفرحك. سلام اختي، خاصنا بداية تاع صيف خفيف اللي راه كاين، عمري نفوت فيه، تعجبك حاجة capturez ها بلا ما مازال دخلت لكم d'autres modèles. هذا الحاضر pour le moment، شوفوا واستمتعوا، مرحبا بكم et profitez des mini prix اللي رانا دايرينهم، bien sûr la qualité، quantité et prix. شوفوا لي شيرات هاد le magnifique modèle midi مشي طويله، شوفوا avec ceinture مرة فيها une fente، regardez ظهرها تاني chargé، دوك ندور نوريلكم. شوفوا ال tissu تاعها جاي كيما تاع costume، élastique légèrement، تلبس vraie taille، d'accord؟ تما كي نقولوا 40 تلبس 40، 38 40، ما تلبسش كثر. كي نقولوا 46 تلبس 44 46، ماشي 48. donc غير باش ديروا حسابكم، انا ال modèle élastique كيما اللي قبل قلت لكم ويلبس، نقول لكم بلي يلبس، واللي ما يلبسش نقول لكم بلي ما يلبسش. كيما هذا vraie taille. دوك نجي عندكم pour voir mieux les détails. شوفوا لي la ceinture تاعها، شوفوا لي le motif، شوفوا لي le motif ديالها البنات، regardez، شوفوا لي. بقت لي la dernière pièce شيرات، الحبة التاليه. شوفوا لي ال motif في الظهر، j'espère راه يبان. donc هادي جاية chargée éponge، راه باين، شتي اختي؟ معليش شوفي ودربي النح يا حبيبه، كاين مرحبا بك، يسلمك مرحبا. donc les filles شوفوا لي هاد la magnifique pièce، بقيت لي la dernière pièce la taille 46، هاد اللي راني لابسه la taille 46 راها جايتني sur taille شيرات، باش نكونوا متفاهمين. الحبة التالية prix تاعها 1 مليون 850، d'accord؟ 1 مليون 850 شيرات ال prix تاعها. voilà اللي بغات تديها دير ليها une capture d'écran، c'est la dernière pièce و la taille تاعها 46، تلبس 42 44 46، تلبس 42 parce que فيها الحزام، الحزام يصغر لك le tour de taille تاعك، ومادام كي تصغرينا مادامها تبان قدك، OK؟ parce que غادي يكون نطلق وتجيني عريضة تبان كبيرة عليا، سما الحزام يصغر ثاني le tour de taille وتولي تبان قدك، صار كيما القفطه، القفطه كي تلبسيه يجي مطلوق، كي تحزمي يلمك يجي sur taille، d'accord؟ سما هادي la même chose، تلبس 42 44 46 pas plus، prix تاعها 1 مليون 800. غادي نبدل لكم الموديل ونعاود نجي tout de suite، j'arrive، ما نطولش، partagez لنا live s'il vous plaît، merci beaucoup. من عندك ياسمين، هيا ها شوفي صالحك. راح زيادة. شوية فيها الوردة. Ça va ma baby? Ça va, hyper. T'as pris ton café, la dernière pièce, je crois d'être 48. J'ai oversize. على سقسوك عليها وكذا. Wow, ça j'ai beaucoup pris. Ouais, معليش. Oui, le prix, il faut qu'elles soient finies. واه. لا حياتك حلوة، حبيت لي دير retour ولا كانت réservation. البنات جيتكم بهاد la magnifique magnifique، je dis bien magnifique بدعية. هادي غاب قيمة، تلبسيها في عرضه، تلبسيها في كيما تبغي حمام، تلبسيها في يجوا عندك ناس، تكوني لابسها présentable، تكوني دايرة عشا la famille تاعك، la famille تاع نسابك plutôt، la famille تاع نسابك. Alors les filles هادي جاية oversize، شوفوا لي. شوفوا لي la forme، parce que une fois que تشوفي les manches ماشي دايرينهم sur taille، سما راكي في ال oversize. هذه تتلبس كيما هكا، تتلبس عريضه، d'accord؟ شوفوا لي le modèle تاعها، bien sûr فيها les poches. قلت لكم مش عارفه يدير لهم les poches، يبغوا يديروا les poches تراكا خسروا الكتان. ال live vraiment راه هاود. Les détails تاعها كيما راكم تشوفوا منا من قدام، هاد الورده راها معمره كاع ب les strass argentés. Je sais pas est-ce que c'est apparent ou pas، شافي لا راكم تشوفوا في les strass ولا لا. المهم هاد الورده كاع معمره ب les strass، ainsi que الظهر تاعها تاني فيه la même chose ومرشوش تاني les strass. voilà، شوفوا هنايا تاني فيها les strass، je sais pas الا راهم يبانو ولا لا. شوفوا لي ال motif كيما معمره في la face كيما معمره في le dos، c'est-à-dire معمره recto verso، ال motif recto verso و les strass recto verso. Le prix تاعها 1 مليون 350. باقيت لي الحبة التالية la taille 48، d'accord؟ كيما انا نلبس 44 46، راها جايتني وتوقفيها تلبسيها كيما حنا نقولوا توقفيها بكتافك et tout، même si ما تلبسيش 48 44. شوف كي راها جاي، انا نلبس 44، شوفوا كي راها جاية، جاية لباسه وتلبس عريضه، هي في حد ذاتها تلبس عريضه. شوفوا لي les manches تاعها تاني معمرين ب les strass، regardez. Le prix 1 مليون 350. بقيت لي الحبة التالية la taille 48. اللي راكي تسينيالي، شنو نقول لك؟ الله يهديك، ما ندعيش عليك، نقول لك الله يهديك. كاش عبايات شابين؟ دوك دروك ندير لكم عبايات، تيسا لي عبايات. دوك دروك نلبس لكم العبايات الشيرات، نبدل vite fait ونعاود نولي. لخواتاتي partagez les lives، vraiment راه هاو. عطيني العباءه. فيها galaxie؟ Non، الاخرى. فيها كي الولادات. Oui، تعرفي لاشي؟ تعرفي لاشي؟ لا. شيرات، عندي سلعه بزاف اللي باغي نوريها لكم، باش كيش غادي نوريها لكم في un seul live. هاي هاي. فيها؟ Mais je porte quoi en dessous؟ ها؟ واه كاين؟ صح، entre temps حاجة واحدة اخرى. نروح باش ما نطولش عليهم. البنات، بيلانا جابوا لي un fond de robe باش نلبسه مع الملاءه، العباءه. غادي نلبس لكم هاد la robe، هاد الموديل. بقيت لي حبه التاليه، الموديل هذا motif H، بلا ما نذكروا الاسم تاع la marque. هذا ال motif H، شوفوا جاي بالعود هنايا، un motif différent فيه une fente. ال tissu تاعه c'est de la soie، c'est de la soie، la vraie soie، وجاية imprimée. دوك نقدم معاكم، vous allez voir les détails. شوفوا شحال شابه قايمه. بقيت لي حبه التالية la taille je crois 42 ولا 44. شوفوا لي les détails de plus près. قلت لكم اليوم شعري راح عندي معاه problème، اليوم راه صاري لي حاجة mais c'est pas normal avec les cheveux. فهمتيني؟ يعني شعري وقيله شي. تشوفوا لي les strass، شوفوا لي ال motif، شوفوا même في يديه جاي معمر. هذا prix تاعه راه 1 مليون 280. قلت لكم درت لهم des remises، درت لهم moins de 2000 دينار. كان 14800، راه 12800. بلا ما تقاشحوا، قلت لكم 2000 دينار puisque c'est les dernières pièces. شوفوا الكتان تاعه كي جاي imprimé، شوفوا جاي ton sur ton، très très classe وخفيفة باردة تاع صيف، خفيفة وتاع la soie، c'est-à-dire elle est trop fine و en plus جاية ما تغبنكش، ما تحسيش روحك راكي لابسه حاجة رسميه، malgré que هي قيمة وهمية، mais جاية خفيفة ما تحسيش بها. نلبس لكم الملايه، اللي قالت لي على الملايات، نلبس لكم الملايات تشوفوهم ونعاونوا لي خواتاتي. j'arrive، partagez le live s'il vous plaît. كي دايرة وحده. كاين خير. ticket. فيها هو ثلاثة ولا يعني نحسبها. اش كاين حاجة dérange فيها؟ فيها la forme. فيها؟ شيرات راني جايتكم من ولاية. فيها deux coupons، واحد transparent والاخر. شيرات، الو. هلو. ليلى. ندى. ندى. شيرات، شوفوا لي اجمل ملايه عند مدام بريستيج. بكل تواضع اختكم نجيب لكم غير حاجة شابه، ال unique اللي ما دايراش، اللي في وقتها، avec des prix imbattables. تشرو كاع وتلبسو كاع من عندنا. شوفوا لي هاد la magnifique pièce، regardez شحال شابه. شوفوا هذه ملايه تاع الترك شيرات، هذه تاع الترك ماشي دبي، باش نكونوا متفاهمين. هاد le fond تاعي ماشي هي، باش ما نلبسهاش وحدها. صبا ديري في راسك بلي غادي تلبسي هذه وحدها، من تحت ديري شا تبغي. تقدري تلبسي pull مع الجين، راهم très tendance هاد اللقطة تاع تلبسي ملايه مع الجين. تبغي ديري un fond de robe noire، تبغي ديري une robe noire، c'est comme tu veux. غادي نجي عندكم pour voir les détails. شوفوا لي يديها الشيرات، يديها magnifique، j'ai adoré، j'ai kiffé. شوفوا يديها، شوفوا لي ال motif هنا بالوريدات. شوفوا، regardez، هنا فيها حزام، هاد الحزام جاي لاصق فيها ماشي ما ينقلعش، وفيها لتحت كي ال volant. شوفوا هنايا يبدا هذا كي ال volant. غادي ندور لكم باش تشوفوا ظهرها، il est trop trop beau. regardez، même le dos chargé، راني نيشان. شوفوا لي الشيرات من ظهرها جاي magnifique. Flou، c'est blanc. راهم يسينيالو فيا. تي شي وحده دايرة live ما سموها مدام بريستيج ما يسينيالوهاش. شيرات ال signal راه حده، ال signal راه حده، ما زعما بزاف شوطوها. ما فهمتش، غير انا اللي راني نجي نبقاش ندير les lives هنا على الشيطان. خلوا الواحد يخدم، راكم تبهلوا علينا. ال signal، ال signal، ال signal، c'est beaucoup. alors شيرات، هادي les détails تاعها راهم باينين. ما تكومونتوش des émojis، الله يحفظكم. المهم شيرات، هادي فيها غير هادي الفوقانيه، le fond de robe ماشي معاها باش نكونوا متفاهمين. فيها les tailles من 40 حتى ل 46، وجاية لباسه وافيه، donc تلبس اكثر من 46، c'est-à-dire تقدر تلبس 48، و même 40 تاعها تقدر تلبس 38، puisque فيها الحزام باش تحكمي فيها بالحزام وتصغريها. نروح نبدل لكم ونعاود نولي، j'arrive tout de suite، sinon غادي نحبس ال live parce que ما عجبنيش، راه هاود بزاف، ونعاود لكم غدوه un autre live فيه d'autres modèles، parce que ال live vraiment راه ثقيل وانا ينرفيني كيما هكا بلا ما سبونسوريزيناه. الحسن ربي يعاونك. راكم تشوفوا الشيء، راكم تشوفوا راه يبوغي، راه يقطع، وقيلا même son راه يروح. صح، l'essentiel غادي حبست ايموجي ينحي ال signal. واش نديرو؟ لازم les partages، لازم il faut partager، sinon شيرات غادي نحبس ال live parce que vraiment راه هاود، jamais هود لي كيما هاد الخطره. غادي نحبس ال live، نعاود لكم un autre live غادي ان شاء الله. مازال عندنا les modèles ما يكملوش، les modèles كاع شابين، و les prix à partir de 9800. فما راني درت لكم des prix باش تلقي بدعية تحترك ب 9800، c'est vraiment rare. غادي نحبس ال live، نخلي لكم الخير دروك، وغدوه ان شاء الله نعاود لكم un autre live ونوري لكم les modèles اللي باقي لنا. bisous à toutes et merci على كاع اللي دعمونا.